أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر الله أكبر جل جلاله. الله أكبر الله أكبر جل جلاله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدًا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن محمدًا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير الأعمال حي على خير الأعمال. الله أكبر والله أكبر جل جلاله. لا
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुल वलियुल्लाह व वसीयु रसूलिल्लाह व खलीफतुहु बिला फ़स्ल। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। नाराए हैदरी, या अली मौला हैदर मौला मुश्किल कुशा शेर खुदा।